إمام التصير على رب العالي وين ما نمشي وين اسمك بالعلالي إمام التصير كشف الحق الفرس مثل حيثوين فوق الملايين درجة عالمية فوق الملايين كشك والحب الدرج والذبح الفوين نحبوها وهي مم العين درج نحبوها وهي مم العين كشف والحب الدرج والذبح الفوين نمشي وين اسمك في العلالي ديما منتصرين معنا رب العالي وين ما نمشي وين اسمك في العلالي ديما منتصرين كشف والحب الدرج والذبح الفوين معنا رب العالي وين ما نمشي وين اسمك في العلالي ديما منتصرين معنا رب العالي وين ما نمشي اسمك بالعلالي إمام التصير كشف الحق الدرج والذبح الفوين على رب العالي وين ما نمشي وين اسمك بالعلالي إمام التصير على رب العالي وين ما نمشي وين اسمك بالعلالي إمام التصير جمعية عريقة أصل والأصالة من بس ويقة أكبر جمعية مشهورة عربية غنوا معايا درج وبنت أصفر وأحمر هو وبنت لا درج وبنت أصفر وأحمر هو وبنت حبنا وشجعنا حبنا وشجعنا تعرفنا هو وبنت لا درج وبنت أصفر وأحمر
غالي واسمك عالي واحنا معاك وراك طوالي. يا فريق غالي واسمك عالي واحنا معاك وراك طوالي. حبيبي الكل يا ود على كل حبيبي الكل يا ورد على كل. حبنا وشجعنا حبنا وشجعنا ويا فريق غالي واسمك عالي واحنا معاك وراك طوالي. يا فريق غالي واسمك عالي واحنا معاك وراك طوالي. حبيبي الكل يا ود على كل يا حبيبي الكل يا ورد على كل. حبنا وشجعنا حبنا وشجعنا رفعنا هو وبس. أصفر وأحمر هو وبس. أصفر وأحمر هو وبس. في الكورة وشبابه دايما في الصورة. مدرسة في الفن وفي الكورة وشبابه دايما في الصورة. حبوك الناس يا دوري وكاس. حبوك الناس يا حبيبي الناس. حبنا وشجعنا حبنا وشجعنا ويا فريق غالي واسمك عالي واحنا معاك وراك طوالي. يا فريق غالي واسمك عالي واحنا معاك وراك طوالي. حبوك الناس يا دوري وكاس. حبوك الناس يا دوري وكاس. حبنا وشجعنا حبنا وشجعنا رفعنا هو وبس. انت راشي وبس. اصفر واحمر هو وبس. انت راشي وبس. اصفر واحمر هو وبس. تراشي تراشي أهلا وسهلا ومرحبا بكم nos chers auditeurs de la radio Espérance de Tunis. أنا هبة وانا مروان وانا ياسين. مرحبا بكم الولاد. احنا اليوم من قلب المدينة تونس نقدم لكم كنبي اسبيرونتيست ومبروك علينا البطولة. مبروك علينا الشامبيونا اللي استانسنا بها. بون ديما سي كيلكو شوز ديكسيبسيونيل وانا نهزو الشامبيونا. دونك مبروك علينا البطولة 28 اللي الخاصية نتاعها السنة اللي هزيناها في الاوتوروت هكا والله. تعريفها شوية الحكاية معناها. اش قولك يا سيدي؟ حاجة حلوة ياسر، حاجة مستانسين بها كيف العادة العوايد اللي شامبيونا نهزوها واحنا مرتاحين. المرة هذه ظهر لي مش من الاوتوروت، المرة هذه من الأوتيل. قبل ما يخرج من الاوتيل اصلا. دونك مبروك علينا انكور اون فوا ان شامبيونا ميريتي. ظهر لي تعبنا عليه برشا سنين رغم كل شيء رغم الصعوبات. الحمد لله الحمد لله يا ربي هذه شامبيونا. واحنا بالطبيعه الاوبجيكتيف تاعنا مو الشامبيونا ما خير من الشامبيونا ان شاء الله. وان شاء الله ديما الترجي ديما قدام خاطر احنا الاوبجيكتيف تاعنا معروف هو الشامبيونز ليغ. ونجم نقولوا اللي هو شامبيونا مهم كوميم على خاطرنا يخلينا على بعد دو سي من النجمه الثالثه نجم نقولوا هكا ولا ياسين. افكتيفمون دونك كل عام نهزوا الشامبيونا ان شاء الله. عام يول وسنة وان شاء الله مخلي. يعني العام الجاي في المئويه نتاعنا عندنا باذن الله نمر 29 وفي مئويه عباد نعرفهم بقدره ربي ثالثة
مش عارف هيبه اليوم والله مروان باش نحكيو على برشا حاجات وشويه برك على خاطر قريب يبدا الماتش سواء اخرى ويبدا الماتش دونك باش نعديو الماتش اون ديريكت في البلاتو كانابي اسبيرونتيست فوالا دونك باش تحكينا شويه على الفولي انت حضرت وسط الجمعه في سيدي بوسعيد effectivement donc حضرت باش نعلق على اللقاء النصف نهائي اياب في سيدي بوسعيد بين الترجي والسعيديه الرياضيه كنا اسيورينا المهم في الزواوي 3-0 نت في الروتور كما نقولوا فجعنا رواحنا شويه على خاطر الدوير هذا اللي جا في تصريحات اللاعبين اللي خذيناهم من بعد معناها سمعناك اون ديريكت جا شويه استسهال المنافس اللي يخلوا المنافس ياخذ ثقه في روحه السيت الاول تعبنا ياسر 27-25 السكور نتاعو السكور الثاني اون سي ريسيزي ولعبنا على حقيقه امكانياتنا ويافي با فوتو معناها ربحنا 25-16 في الشوط الثالث زدنا فجعنا رواحنا مره اخرى والسعوديه مره هذه خذت ايكار كبير كل ياسين قبل ما نعملوا ريمونتادا لما بلغه كره القدم هي ريمونتادا كمان حتى في الفولي وتمكنا من انتصار 3-0 اسيورينا ليسونسيال اللي هو الكاليفيكاسيون للفينال وديجا كي حكيت مع الملاعبيه في ليزانترفيو ولا حتى مع الاطار الفني ولا حتى مع رئيس الفرع شكيب بسلامه كان ديجا الكونسنتراسيون على الماتش اللي من بعده والشيء اللي ثبت هذا اللي معناها كلهم ديريكت مشاو معناها بليز او يتفرجوا في شكون ربح ولا يحبوا يسمعوا شكون ربح رشحت معنا افكتيفمون شكون باش يلاقيو في الفينال وكان تركيزهم الكل معناها وانه ما يحقروش ماتش نهار الاربعاء الجاي عندنا رونديفو ان شاء الله باش نكونوا في الموعد انا وياسين باش نعرفوكم على لقاء النصف النهائي كاس اللي باش يجمعنا مره اخرى بنفس المنافس اللي هو السعوديه الرياضيه ماتش بي نحضروا له للفينال تاع الشامبيونات بيان سور وان شاء الله نربحوا زاد دومي فينال effectivement خاطر mercredi prochain ان شاء الله دومي فينال كوب مع سعيديه في الزواوي ونهار السبت تبدا الفينال شامبيونات معناها كونتر سي اس اس دونك عندنا دو ماتش دو سويت نهار الاربعاء كوب ونهار السبت كونتر سي اس اس فينال عليه تاع الشامبيونات دونك سامدي 14 فينال شامبيونات عليه بالفولي ونهار الاربعاء الجاي ان شاء الله دومي فينال كوب مع السعيديه مع 6 تاع العشيه بيان سور ياسين اللي طرح الكوب مش هما بيدهم الشامبيونات معناها برشا حاجات تتبدل برشا حسابات ينجموا يقراو لنا حسابنا السعيديه بيان في الماتش نتاع الكوب صحيح ولكن احنا تو الحاجه الباهيه في ليكيب نتاعنا نتاع الفولي بحكم احنا نتبعوا برشا فولي معناها ونشوفوا ليكيب نتاعنا كيفاش كل ماتش يخموا فيه انه ماتش تاع كوب كل ماتش يحسبوا كل ماتش هذاك ماتش كوب اللي ما فماش دوزيام ماتش دونك هذاك علاش يلعبوا مركزين اكثر وحتى قبل معناها في فينال عليه حكيت مع المدرب فؤاد كمون وكان قال لي معناها قلت علاش في اخر ماتش فما غولاشمون معناها او نيفو قبل البلاي اوف قال لي il y avait un relâchement parce que tout simplement احنا او بيان نكسروا احنا وقتها والا نرلاشي وقتها باش نحضروا نكونوا حاضرين في الدومي فينال والفينال دونك سيتي بريفيزيبل معناها حتى في الفينال الدومي فينال كونتر السعيديه اللي جوالات بداوا حتى فيزيكمون لازم يكونوا حاضرين والحمد لله معناها حاضرين تقول انت جاريو لي زيفور نتاعهم باش ما ميم طون ما يعطوش كل شيء على خاطر كيما نقولوا المهم حصل انت تو ما تشوفش اللي هي الفرصه المواتيه وانا باش نتحصلوا على دوبلي في لا كاليتي نتاع لي زادفيرسير نتاعنا خاطر نحبوا ولا نكروا السي اس اس ماهيش سي اس اس والسعيديه ماهيش زاد بالقوه اللي انا مش نتركش رايي على تقول لي انت الكاليتي نتاع لي جوار معناها لي زيكيب ادفيرس انا نقول لك الكاليتي نتاع الجوار تاعنا قلنا لا كاليتي عندنا دي جوار طيرت برشا عندنا هشام الكعبي راجع معناها الحمد لله معناها راجع توا 90% نقولوا للنيفو نتاعو عندنا نبيل ميلادي كيف مهدي بالشيخ راجع الفورما ريزو زاد لو جوار ريزو معناها رجع بالكدا الحمد لله معناها ان شاء الله يا رب الحمد لله ياسين انا باش نقص عليك قدمنا الفولي ونسينا اللي ضيف حلقتنا اليوم بسام الجريدي انا نستناو فيه قريب دخلت effectivement دونك بسام الجريدي باش يكون الضيف نتاعنا اليوم باش نحكيو على التاريخ دو ليسبيرونس الهداف في زاني 80 وي فرصه باش يعطينا نظرته على باسكو باش تفرج معنا ان شاء الله في اللقاء وباش يحكي لنا على نظرته للقاء من الجانب التكتيكي وأيضا باش نستفيدوا برشا من الخبره نتاعو ياسين وانا طوندون انو نجي نكملوا دونك نحكيو شويه على الفولي قلت لي لا دونك الاستسهال المنافس انا قلت هكا على خاطر عندنا مديده كمان على دوبلي افكتيفمون احنا عندنا مده وبيان احنا كوب وليتوال تاخذ شامبيونا والا بالعكس معناها
وحنا ذي انا واحد من الناس كان مكشخ معناها اي واحد مكشخ يقول لك ماذا بين نهز دوبلي افكتيمون على بديد على دوبلي. وان شاء الله السنه يكون عامل دوبلي في الفولي يا ربي ان شاء الله. وان شاء الله كيف تكون حاضر 100%. دونك ميركودي نهار الاربعاء ان شاء الله في صاله الزواوي، وان شاء الله نكونوا احنا اون ديريكت باش نعديو الماتش هذايا في راديو اسبرانس دو تونس. ان شاء الله نكونوا انا وياك في الزواوي مروان باذن الله. وبعد الفولي ان شاء الله يا ربي نهار السبت زاد في الزواوي مره اخرى فينال شامبيونالي دونك كونتر سي اس اس. الوقت بربي بالنسبه في الوقت ما زلت مش مضبوطه توا خاطر فما تروح الهون باش نشوفوا واش تلعب فرد نهار ولا الهون لاسبيرونس تلعب في الزواوي زاد نهار السبت ترجع شامبيونا. دونك شوف واش تلعب فرد نهار ولا لا. لازم يكونوا يلعبوا فرد وقت دونك اوتوماتيكمون تلعب الهون قبل في الزون تاع الاربعه بوتيتر بيان. دونك الفولي مع 6 ديسي ميليو سيمين نشوفوا ديجا ونعطي وقتاش الوقت نتاع الماتشات بالضبط. بفاسون تنجموا تعملوا علينا احنا باش نكونوا في الموعد كراديو اسبيرونس دو تونس باش نبدوكم بالمعلومات الكل سواء على طاقم التحكيم ولا اوقات المباريات. وانا توندون بسام الجريدي نخليكم مع شويه هنا دوله كراجيه ونرجع لكم تو دو سويت. السلام عليكم. السلام عليكم. الدرج الغالية هي حياتي هي عمري هي كل ما نتمنى وبدمي نفديها الدرج الغالية. درج كبيرة الحساد منها يغيروا احنا جمهورك وانت مشي معاك نسيرو. درجة كبيرة الحساد منها يغيروا احنا جمهورك وانت مشي معاك نسيرو. عالجال الحمرا والصفرا نموتو جمهور درجي والله مع البنو. عالجال الحمرا والصفرا نموتو جمهور درجي والله مع البنو. درجي في عيني يا ربي انصرها نعشقها جمعية هي لمي بالغالية. جمهورك معاك يشجع يستناك القصبة الحلفاوين يا ربي منتصرين. روماني عليك لا روماني عليك لا روماني لا روما أوضا قنير. روماني عليك لا روماني عليك لا روماني لا روما أوضا قنير. إن شاء الله زينة الدراجي تزهينا لولا تجيبوها الشبكة نزوروها. إن شاء الله زينة الدراجي تزهينا لولا تجيبوها الشبكة نزوروها. بالمريون خلي يفرح الجمهور بالروح والدم نفدك يا درجي. بالمريون خلي يفرح الجمهور بالروح والدم نفدك يا درجي. بشرنا بحياتي وهذا يلي بتبيك احمر واصفر دمي نعشقها من صغري. عمري ما بنساك قلبي وروحي معاك بنسونك ونرعاك الدرجي يا عمري. روماني علينا روماني علينا رومانينا روما أوما قليل. روماني علينا روماني علينا رومانينا روما أوما قليل. مايكل الرامو الشبكة فتحها واليوم العاصمة العادة تفرحها. مايكل الرامو الشبكة فتحها واليوم العاصمة العادة تفرحها. هي حياتي هي عمري هي كل ما نتمنى وبدمي نفديها الدرج الغالية. هي حياتي هي عمري هي كل ما نتمنى وبدمي نفديها الدرج الغالية. هي حياتي هي عمري هي كل ما نتمنى وبدمي نفديها الدرج الغالية. هي حياتي هي عمري نتمنى درج يا درجي نموت عليك أحمر وأصفر مواليك. يا درجي نموت عليك أحمر
تراجي بجالك لو بحكي كل يشكوني ضاقيك متعليك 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 يا تراجي يحميك بالحاسد والعين حتى لدقيقة 90 باب سويق الحلفوين باب سويق الحلفوين 5 واللي خميس عليك متعليك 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 يا تراجي مرحبا بكم احنا مكاشخين من جديد في الراديو نتاعكم راديو اسبيرونس دو تونس. دونك فوالا كيما قلنا لكم دونك قبيله عندنا ضيف تري سبيسيال دونك نخلي هبه تقدمه لكم. معنا لو بيركوتور اسبيرونتيست دو ليسبيرونس le percuteur de l'espérance. بسام مرحبا بك. مرحبا بك. شرفتنا اليوم في المدينة. شكرا. انت ولد المدينة. شكرا مرحبا بكم ومرحبا مستمعين راديو الترجي على الويب. وان شاء الله نعدي وقيت باهي مع بعضنا.
بون ماكش باش تنتظر حبيبي برشا يبري باش تمشي تفرج في الماتش مع اصحابك ان شاء الله بقدرة الله. ان شاء الله. دونك تنجم تحكي لنا شويه بسام شنو تشوف ليسبيرونس توا وشنو الفرق ما بين البنزرتي وبن يحيى وشنو اللي زادوا بن يحيى وشنو اللي تبدل؟ بالنسبة لي أنا الترجي تو في السكة الصحيحة. السكة الصحيحة برجوع أخويا وصاحبي وزميلي خالد بن يحيى قلب الدفاع. اي بالطبع. ويسامحوني معناها بعض الناس أنا راسيست، الله غالب في الجمعية راسيست، نحب ولاد جمعيتي على خاطر أنا تربيت في الترجي التونسي وكانوا خواتي قبلي أنا نلعبوا في الترجي وأنا بديت من المدارس في الترجي التونسي معناها ابن النادي أنا. الترجي التونسي توا اللي شفته توا معناها مش لازم نجبدوا معناها الناس اللي يتداولوا على الترجي بارك الله فيهم اللي جاوا قبل خالد بن يحيى اجتهدوا على كل اجتهدوا يعطيهم الصحة وبارك الله فيهم. عندهم أجر واحد. أي من اجتهد وأصاب فله أجران ومن استعد ولم يصب فله أجر واحد. بالنسبة لخالد بن يحيى ابن الجمعية ويعرف معناها الخفايا وبرشا حاجات معناها في الترجي. ما نحكيش معناها تكنيكمون ولا فوتباليستيكمون، نحكي معناها فما روح اللي يلعب في الترجي التونسي كل جمعة معناها مش كيما الجمعيات الأخرين، كل جمعة عنده ماتش كوب مش شامبيون كوب. تعرف معناها ماتش كوب معناها تربح ولا تخسر معناها تربح ولا تخرج من السباق معناها. حتى هذا كله زي معناها اللي يلعب في الترجي يلزموا معناها يكون معناها يعرف على شنو قادم يعطيك الصحة. هذه معناها هذه جمعية عمرها 100 سنة واللي يلعب فيها يلزموا كل عام يلزموا في مخه كي بيبدا يلزم التيتر. وانت ادرى يلزم التيتر. احنا كنا زاد كيف نعيشوا في الستريس هذه ماهوش سامحوني تفضل. معناها ماهوش بالسهل باش تلعب في الترجي التونسي معناها حمل كبير، حمل الجمهور، حمل المسؤولين، الامور بروبر نتاعك على جمعيتك كل سواء تربح ولا تخسر لازم ديما تتعدى. يعطيك الصحة تنسى كيما سامحوني في العبارة كيما تروح شكبها مش كيما عاود من اول جديد. صحيح. والحمد لله معناها عدينا مسيرة باهية ومتباهية في النادي نتاعي في أمي الثانية. انت ذكرت خالد بن يحيى اللي انت عديت معه بريسك الكارير نتاعك الكل ظهر لي من اول ما لعبت مع خالد بن يحيى. اي انا خاطر وقتها نلعب في المينيم صنف اداني، خالد وقتها يلعب في الجونيور خاطر هو يزيد عليه 3 سنين في العمر. عام 80 كي تلاسيت ليكيب بريمير لقيت خالد بن يحيى معناها قبلي يمكن وخالد بن يحيى لقيته قبل يمكن بعدين ولا 3 وكان هو معناها الحق كان معناها عاوننا معناها الصغار اللي طلعنا انا وسمير الخميري فهمتني قعدت خونا معناها الكبير. ما تفاجأتش معناها بالمردود نتاع الاسبيرونس معاه حاجه ما فيهاش اتكش باسكو انت تعرف بالكدا كنت متوقع انه ينجح. لا كنت متوقع والله يهدي من كان سبب قبل خاطر كان قعد رجع بعد 2006 الدوبلي وتذكروا معناها الافكتيف اللي عنده. صحيح الافكتيف اللي عنده ورجع من بعد 2006 يظل لي 2014 هكاك ولا رجع 2015 اول العام معنا بعد ما كملش. علاش قلت لك الله يهدي من كان سبب الناس معناها ما خلتوش يخدم. كان قعد من 15 لتوا راكم شفتوا الترجي التونسي ممكن ياسر صحيح ممكن تلعب في اوروبا تلعب في الشامبيونز ليج. انت عاشرتوا بالكدا وسرتوا انتم مع بعضكم لعبتوا مع مدربين كبار معناها اماريلدو وبيتشنزيك ولينا زاد كيما 85 في 83 84 انا في كل الوقت هذاك معناها 83 84 مش فما حاجات اللي بعض بيت الترجي التونسي يمكن ما يحمدوهاش باش نجبد عليها اللي وقت جاء لومير معناها عمل سيليكسيون تاع ملاعبيه وعطاها الرئيس الجمعيه وقتها سي عبد الحميد عاشور عطاه ليستا نتاع ملاعبيه اللي باش يغادروا الترجي وليستا اخرى نتاع قالوا شوف شكون فيها وعطاه ليستا اللي قال لك كان تحب معناها تعمل جمعيه معناها
سامحوني في العباره كراسي بها معناها الناس الكل في البطوله التونسيه ونجم معناها تلعب في الكاس الافريقيه وقت بدات عام 84 84 85 عطاها ليستا في الملاعبيه هذوما اللي عملوا معناها من بعد كي جا مريضو صارت نقله نوعيه في التفكير في كل شيء في كل شيء نحن بنا في نقله نوعيه في كل قدم التونسيه يحبوا ولا يكرهوا. صحيح دخلت في التاريخ التشكيله نتاع مريض. كنا التمارين يبدا ماضي ساعتين تلقى الملاعبيه الكل ماضي ساعه ولا ماضي 3 دقائق ماضي ساعتين في الفيستير نبداو نستناو في النوتريمون تاع غدوه وقتاش باش يبدا نبداو ماضي ساعتين نهبطوا للتيران وحدنا نعملوا كريات كذلك اللي نقولوا لها الحومه زوز في الوسط قالت هاي نقول حتى يجي المدرب وندخلوا في التمارين نتاعنا كانت عندنا اونفي معناها نافحين بس نافحين بالطبيعه نافحين انت تشوف معناها معك يلعب امبراطور الكره التونسيه كانه يلعب معك مارادونا طارق غياب تشوف خالد بن يحيى وتشوف نبيل معلول معناها تشوف الناس كانت التشكيله تلعب كانت محمد محمود فيش خيري ربي يشفيك لا لاباس عليه الحمد لله لاباس. قبل ليميسيون كنت تحكي لي على البوست نتاعك كيفاش لعبت قلت لي بديت كاتاكون تاع بوكس تاع حكه كيما نقولوا بوكس بوكس اتاكون تاع بوكس معناها تاع ومن بعد معناها تاقلمت مع الستيل تاع المدربين الاخرين وليت تلعب جناح على خاطر عندك لي كاليتي تكنيك اللي يسمحوا لك انك تراوغ وكل شيء وقتها. هو انا بديت كاريري في الصغرى في المدارس نلعب رقم 10 من بعد في المينيم معناها عند المدرب لعبني افونسونتر تعرفوا قبل كانت معناها الخطط معناها الرسم التكتيكي كان يعني 4-3-3 برسك الكل هكاك هذيك الساعه كله في العالم اجمع. عام 82 في كأس العالم جابت البرازيل الرسم التكتيكي جديد اللي هو 4-4-2 بزيكو بسقراطس وفالكاو وسيريز كيب عظيمه كبيره. وكان معناها عندنا الحظ بعد عامين ولا 3 جانا المدرب العالمي اماريدو اللاعب الفذ كما يقول من خريج المكتب البرازيلي تاع سانتانا شاف لقى معناها اللاعب التونسي بطبيعته يشبه التكنيك مو نحكي في ساقيك هذيك الساعه معناها نحبوا نلعبوا نحن نحبوا كل بتي بون كل شيء الستيل هذاك نحبوه. ولقى معناها ملاعبيه عندها معناها المخزون هذاك فهمني وزيد معناها عطاه طابع فرجوي. وكما قلت لك من الاول نحن معناها محكوم علينا في الترجي التونسي يلزم كل حامل تهز تيتر يلزمك تهز تيتر معناها كي تبدا السيزون تبدا تخمم في الماتش الاخراني كيفاش تهز تيتر اخر حاجه فهمتني. كانت معناها فترة عدينا بها فترة مع المدرب هذايا ماريلدو فترة باهية عاد نرجع لك وقت جاء ماريلدو جاب الخطة هذه معناها 4-4-2 وقت لقى معناها أحسن فدو وأنا والأربعة اللي في الوسط معناها طارق غياب نبيل معلول محمد محمود عاد الأطرش كل مرة شكون عاد الأطرش هيثم عبيد كل مرة فما تبديل مالك بواب يا مشيت معناها الخطه هذيك مشيت على خاطر فما ملاعبيه نجموا يقوموا بها والكاليتي نتاع الملاعبيه موجوده والبروفيل نتاع الملاعبيه موجوده ينجموا يقوموا بها. وكان بدات عاد كما نقولوا نحن في الهوند والله نسيتها الكلمه هي الهروب لا العجله تدور وبعد جانا المدرب توني جانا اثر به برشا خالد بن يحيى بالتبع جا توني جاب لنا حاجه اخرى الانضباط يعطيك الصحه جاب لنا الانضباط التكتيكي
والخدمه مع معناها الملاعبيه عندها المخزون الفني مع زدنا خدمنا معناها، والحمد لله معناها كانت فتره سيطرنا عليها زي فتره زي وقتها جاء 87 في تنزانيا، جاء 87 خاطر مريض جاء موسم 84 85 85 86 86 87 كمل اماريدو 87 88 جاء تومي. ما شاء الله بسام انت في لعبت في الثمانينات في الاسبيرونس، ممكن في لعبت صغير 18 سنه سينيور 18 سنه ما شاء الله. باش تتروت في هذيك ربحتها سيطرنا خاطر في الثمانينات تلعب ترجي ما تهزش كي نقارب بالفرق الاخرين سيطرنا بالكدا في الثمانينات، سيطرنا على الكره بصفه عامه. انا حتى ملاعبيه معناها من فرق اخرى معناها وقت نتقابلوا نهار الاثنين في المنتخب يتمناوا باش يلعبوا في الترجي، والمدربين نتاعهم معناها مش لازم ذكر الاسماء، مدربين كبار يبداوا يحكيوا لهم على الترجي كيفاش باش حتى بعد كذا 4 شويه يبداوا يحكي لهم كيفاش يلزمنا نعملوا ترجي باش نوقفوها الترجي. انت زاد بسام كنت هداف في المنتخب 18 هدف في زورلي 35 مقابله. في الفتره هذيك كنت باش نحطم الرقم القياسي في المنتخب. شقرون شقرون انا قبلي معناها بهدف تسمى هداف تاريخي زاد. الحمد لله الحمد لله الحمد لله. تاريخ بسام الفينال تاع قرمهاي فيكش كنت له الفينال تاع ديريكت فهمت قرمهاي وقتها قرمهاي توا معناها شنو الروح شنو اللي تبدل ما نعرفش ما يتقارنوش. هو كما قال لك ما يتقارنوش، اما راهو كنتو شنو صار في ماتش معناها قرمهاي والله يطول التاريخ الشاهد على العصر. وقتها عندنا مدرب سامحوني الرئيس نتاعنا رئيس النادي سي المنذر الزنيدي الله يذكره بالخير، نوجه له التحيه ديما نقابل فيه لحد الان نقابل. نجبدوا على المباراه هذيك وقتها كان رئيسنا سي المنذر الزنيدي وجاء معناها تقمص معناها كواحد كاتب دوله للتجاره. وقتها بدات يكون رئيس في نادي ما يخوش منصب وظيفه معناها سياسيه. مشى سي المنذر مشى سي هادي اش يقول لي سي المنذر يقول لي كملت جمعه من زمان لا نزول احنا البطوله نزول احنا علاش؟ على خاطر هو الماتش اللي ما لعبش خالد ما لعبش عنده كرتون ولا مضروب؟ لا هو مضروب ورجع. فهمتك مضروب ورجع. نحن جبدنا على توني شفت معناها هما كيكا معناها المدربين هذوما ما يمشيوش بالعاطفه. هو كان جاي مدرب اخر علاش قال لي سي المنذر معناها راهو لعب خالد الماتش هذاك. تشوف انت البطولات كيفاش تمركونا كان جاي خالد. خالد كان المدرب نتاعنا في السيرتيران كان معناها كاريزما صح كان المدرب نتاعنا في السيرتيران. معناها الفريق يلعب فيه طارق دياب ونبيل معلول وحسن فد وبن محمود وسام جريدي. معناها هو المدرب نتاعنا. معناها كان جاي خالد بن يحيى يلعب في الماتش هذاك ما يقبلوش الهدفين الزبون هذوك كان يركح الديفونس نتاعو. ما لعبش خالد ما كونا زوج بطولات معناها مش معناها من خالد معناها خاطر ما لعبش ما كان كنا نتفاداو حتى بنتو منهم. حاجه اخرى انا ريتها تلعب ولعب فهمتني لا لعبتها راهو كانت ترجع عدينا مباراة قوية ياسر ما الحظ نهارتها قعدت معناها يوريك اللي بعد في مباراة الاياب معناها بريسك الماتش كامل عندنا نحن. ونهارتها مظلمة التحكيمية يعطيك الصحة نهارتها كانت رئيس الدولة نتاعهم هبط ماكش باش تربح فهمتني وبالعصا يعمل هكا ما نعرفش شكون يعمل اللي نحن ولا الاربيتر ولا نحن. انا حتى الاربيتر خاف معهم رشيدية كيني غادي كان صدقني ربي ولا أبي ربيبس مع رشيدية مع رشيدية عملها طرح هي في المنزل في المنزل زيرو كنا انتو الليجندير نتاع نبيل تعب على الكرة حسن فدو تعديت ونبيل مركان عاد
الماتش الروتور هذاك كان جاء هنا في تونس كنا نحن نتوجوا باللقب. ما عدلناش ديجا. كيفاش؟ كنا نابحين ما عدلناش. كورنير. لا خاسرين ما حسبناش هذا وعدلنا وعندنا ضربة جزاء ما حسبهاش الحكم. الحمد لله بلاش هي دولة الحمد لله. طبعا في بالي خسرنا رشيد العراقي وقت البطولة العربية. البطولة العربية في تونس. انت واش انت بس كيفاش؟ ما نزيدش وقت البطولة العربية. اما هي خويا ونحن خويين زاد الفدير رشيد العراقي نحن ما يكبر في عيننا حتى فريق درجة تونس. فما حاجات فما حاجات تصير راهو كانت كتار في العالم الثالث هذا الغالب نعيشوا فيه. المباراة النهائي كان تذكروا وقتها فما حرب ما بين العراق وإيران. صحيح. وهي بطولة عربية والعرب الكل مع العراق. يلزم تهزها العراق. يلزم معناها يعطيوا كودمان للرشيد العراقي باش يفرحوا الشعب العراقي. هذه كانت دخلت فيها شويه سياسه. وظهر لي في الكوبا هذيك زاد ربحت دور 5 ليش؟ شكون؟ في الكوبا هذيك في بالي ربحت الاتوال 5 ليش؟ في بالي في كوبا ربو خمسة. في كوبا ربو حلوه اخرى مش هذيك. خاطر السيستم ما كانش هو بيدو كان الكيب اللي تهز الشامبيونا اللي تلعب. احنا لعبنا والعام اللي بعده في بالي الاتوال هزت شامبيونا ولعبت مش العام هذاك في الكوبا هذيك ما شاركتش معنا المجموعه الساحلي في الكوبا هذيك. بس احسن ذكرى لك انت مع الاسبيرونس. ديما راهو ابن الجمعيه احسن ذكرى هو الانتصار على جارنا 4-2. اي حتى هذيك احكيك قبل الميسيو على الطياره. نقول يجيب الطياره لتونس قبل الحمروني في الاربع سنين هذيك. في الاربع سنين عملت دوبلي هذاك 4 شامبيون 88 ماشي دوبلي شامبيون. هذيك بعد الهدف الرابع وراي شفتها انا في شفتها في وقتها ما كانش كيما توا كان فما عندنا قناه الرايون كنا نتفرجوا في الدومينيكا سبورتيفا نتفرجوا في نتبعوا البطوله الايطاليه. فما لاعب من البرازيل يلعب في تورينو اسمه ميلر ماركا بونتو وعمل بعد ما كابونتو جاء حتى للسنتر بالواحد ويعمل في الطياره. جاتني الفكره انا نهار نلعبوا ضد الافريقي وقت سجلت الهدف عملت الطياره بونتو بصراحه خريطه بالراس تكلونجات في الوزيرات ميس في ديس انا اورجو وعاودوا قرار ما يشوفش مش سهل. علاش خدت كان خبير كانت معناها مجموعه عندنا مجموعه كبيره برشا كنا نفهموا بعضنا. أنا طارق من اللي خذا الكورة طارق وحتى على ساقه اليسار عرفت معناها هذيك الساعة تقرأ مشيت وراه ظهر الديفونسورات ومحضر روحي معناها باش يعطيها لي طارق مش محضر روحي باش مركان محضر روحي معناها باش تجيني الكورة هذيك الساعة باش تجيني الكورة يلزمني نتصرف معها كيما هو تصرف وصلها لي يلزمني نتصرف فيها أنا كيما جات. هي جات وانا بنوع بعيده شويه عملت تيت بلونجات تماركات. بوفيت نهارتها بونتو مزيان تماركاو خالد بن يحيى تير بونتو خالد بن يحيى وبونتو الثاني في بالي هما كونتر 5 حاجه كما كما الخدمه اللي نتاع يعطيك الصحه هكاك هما في ديارهم ومركوها من خدمه مزيانه داخل لا هي مش على خاطر انا بديتها الكره خاطر هي خذيتها انا من اليمين ودخلت بها بجري دخل عمل قص نبيل معلول في ظهر الريارات اعطيتها له انا كي اعطيتها له ما خطتش النبيل معناها هما حبوا قصوها كي حب يرجعها ضربت في ظهر صاحبه صحيح ودول الجول. بحكينا على احسن ذكريات. اسوء ذكرى ليك بسيم في البريود هذيك؟ اسوء ذكرى هي وقتاش؟ 85 لا زينا بعد الشامبيونات لا مش خاطر خسرت 5
البايرن بيكن باور خسرت 5 و6 و7 داخل باش تلعب الكره ما توقع كل شيء. توقع كل شيء داخل باش تحب تربح ما تخسر عادي وبعد بجمع كما قال مروان هزيت شامبيونات. انا في البالماريس نتاعي ما يحطوليش 5 باش يحطوا لي عام فلان هزيت شامبيونات. بس قدام الصوره نتاع المباراه قبل ما تبدا جواريك شوف تيغا باش يسألك سؤال تقليدي شكون الجوار اللي ترى فيه روحه توا معناها ترى فيه الروح نتاعك ويلعب على المريول وعنده ابوبري لي كاليتي تكنيك نتاعك خاطر برك كان عندك سقيك من التكنيك كل شيء وبليس عندك اون فورس دو بيركسيون. صحيح والله انا تعمل هكا السؤال سالتوا لي انت وانا بدي نحكي لبرا نقول الحمد لله اللي عندنا ملاعبي كما تاع ياسين الخنيسي. الحمد لله عندنا ملاعبي على خاطر شوف راهو اللي يقولوا المتفرج فارس. انا الجمعه هذه الكل نحكي على البوطو تاعو اللي في صفاقس. جيب اي اتاكون موجود في تونس ما ماركيش بالكاليتي تكنيك هذيك نتاع الفراب بخلاف الكاليتي تكنيك نتاع الفراب بس صارت الخدمه كيفاش هذيك صح. لا هو الخدمه هذا الكره كيفاش دار طب معناها هو كيفاش معناها كما كنت احكي لك قبل كنت محضر روحي طارق باش يسنطر لي كيفاش يلزمني نتعامل معاه على خاطر اقراها على خاطر يلزمك يجيوك 2 ولا 3 افكار في الفراكسيون سكوند هذيك انت ومهاره الملاعبي كل واحد كيفاش يخمم. فما واحد يخمم فيها معناها ريسيت 100% واحد يخمم فيها 90% والاخر يخمم فيها 50%. هذيك الفرق ما بين الاتاكون والاتاكون. السيد هذا اللي البوطو اللي مركاه نتاع انسان معناها عارف شامل في المنطقه نتاعو عارف شامل. انا مالي المنطقه نتاعو عارف شامل. انا بالحق نوفر القاو خاطر عمل خدمه كبيره في البونتو هذاك. راهو البونتو كان تعاود ترجع ماهوش يجري السيد صحيح وقف يعطيك الصحة والبريزونس ديسبري نتاعو هو واقف اش عمل تعدي تومبوريزي ووخرت شويه وضربها فراب ديريكت شاف البلاسمون تاع الجارديان وحسبها حاجه اخرى نسمع فيهم ولا يحكيوا في لي بلاتو ويقولوا الهدف معناها تاع الترجي التونسي تاع الخنيسي وحتى تاع بقير معناها الديفونسور عاونوا. انا ناكد لك البوطو الاولاني تاع الخنيسي وحتى كان ما عملش ديفياسيون بالقاديان باش تمكن كمان حتى كان مشى ديريكت ما ضربتش فيها. علاش على خاطر القاديان يحط لك الصح مش غلطه هو مش غلطه ريت كيفاش مش غلطه هي غلط الدريدي الجريدي كي تشوف انت الكره كيفاش بدات جايه اون دياغونال اوتوماتيكمون القاديان باش يبدا يتبع في الكره فهمتني يتبع في الكره على وقت هو تبع الكره ما كانش كان اذكى منه معناها المهاجم الترجي ما خلاهش معناها يخمم من اللي جات حضروه التف وضرب بريمير اتونسيون يعطيك الصحه باش لاري ريفلكس ما يكونش يعطيك الصحه موجود واضح كما قاعدين تلاحظوا معناها خبره المهاجم الخبره نتاع سنين طويله اللي عداها في مع ترجي اللي تحكي معناها مش لازم نوصف لكم حتى بزاف مش معناها الجارديان وقف وكيفاش الخنيسي شاف ويحسب لها حساباتها. هبه عندك كيستيون اخرى لبسيم؟ لا كهو ايش نسال بسيم مرحبا نحب نسال على هيثم الجويني. هيثم الجويني ممكن فما عباد ماهيش باش يعجبهم كلامي الجران اتاكون هذاك علاش سالتك انا خاطر هيثم الجويني انا واحد الناس نطلع فيه من هو صغير يا ربي ان جرون اتاكون ما عندكش فكره ملاعب كبير معناها في الكاكا. شنو اسمه هيثم الجويني؟ هيثم الجويني معناها ما تنجمش تعلم واحد شيء اخر في تكنيك مو قوي برشا تكسر مخه فراجيل نتصوروا انا هذاك علاش يلزم معناها نسيسوه جمهورنا معناها يلزم يستناوه شويه بلوز مازال هذيك الساعه كي ياخذ ثقه تو تشوفوه واش يعمل. ما عندوش نفس الخصال هو وطه مثلا في البروفوندور هو اكثر نتاع يفيكسي معناها اي هو معناها انا تكون ريليور معناها تنجم تلعب عليه ابداعات بظهره
يعطي الوقت للقيد باش يطلعوا معاه. كيما كان مايكل قبل يخاف لا اقوى من مايكل تكنيكمون اقوى من مايكل تكنيكمون نحكي اقوى من مايكل. انت ديجا كي قلت لك اقوى من مايكل تفاجات تخيل اقوى من مايكل تكنيكمون اقوى. عنده دي كاليتي وعنده عنده كاريزما سور تيران. ما لاحظتش اللي يعمل برشا في وقت اللي يقف هكاك ويستنى الكره بظهره كونترالمون مايكل كي يقف خاطر متفوق بدنيا على الديفونسورات الاخرين ما يعملش فوتات. الديفونسورات الاخرين هما اللي يعملوا فوتات على مايكل. اما جويني كي ما يتفوقش على الديفونسور وقت اللي حتى كي ياخذ الكره 90% يزفر الكونفرون. كل داخل عليه في الثقه ينجم ركح كورته نحن ما نجموش نشوفوها. هو يحس كون خمم ركحها باش يعمل حاجه تبعد عليه الكره فهمتني يدخل في تولي معناها في تخمام اخر يتلز مثلا الديفونسور باش يحط ساقه واللي فهمتني يتك عليه ولا يشارجيه تولي كوفرون واضح. اما ملاعبي كبير برشا بالنسبه لي انا ملاعبي كبير برشا والبروفوني اللي شفت المدرب معناها معمل عليه صحيح. وداير تحسن برشا في لي بارتي الاخرين سورتو ملي جا بن يحيى وسيتي اون اغريابل سوربريز يعني نحن المترجي الكل. ميرسي بسام. اون اتوندون نرجعوا لكم يا احلى مكاشخين نخليكم مع شويه غنية نتاع الترجي الرياضي التونسي ومن بعد بيان انتوندو باش نرجعوا لكم نكملوا مع بسام ونبداو نكومونتيو اللقاء نتاعنا.
عام الصباح. من جديد مرحبا بكم يا مكاشخين في الراديو نتاعكم راديو اسبيرونس دو تونس. ان شاء الله تكونوا استمتعتوا كيفنا بالحوار اللي اجريناه مع المهاجم الفراز الكبير نتاع الثمانينات نتاع الترجي الرياضي التونسي. احنا تو باش نخليو له كلمه الختام على خاطر هو باش يمشي يتفرج في اللقاء. بسام خلي لك كلمة الختام. مبروك البطولة بسام. تعودنا بالبطولات. نسينا اللي غازينا بالبطولات. تعودنا واستانسنا بالبطولات. حاجة ماشي جديدة على الترجي الشيء هذا فهمتني. كلمة الختام أخويا نقول إن شاء الله ديما الترجي التونسي في تألق وإن شاء الله بقدرة الله بعد ما هزينا البطولة باش نركزوا على الشامبيونز ليج. عندنا ماتش الاهلي بيانتو ان شاء الله في ماي. عندنا الشامبيونز ليج وعندنا شويه وقت باش المدرب. شنو تشوف حظوظنا انت تو حاضرين؟ والله شنو نقول لك كيف ناخذوا معناها توا في الوقت الحالي الترجي الرياضي نشوفوا الاهلي المصري ديما حاضرين نحن. ديما حاضرين كما قلت لك من الاول ليميسيون معناها من نخافوا من حد ديما حاضرين. ان شاء الله في من هنا لجويليا اما بقدر ربي لاباس نتعداو التور هذيا فاز دو بول هذيا ونتصور انا معناها المسؤولين على الترجي التونسي معناها على راسهم رئيس النادي سي حمدي المدب وقدروا المدرب ويعملوا معناها ليست في اللاعبين لازم ندعموا الفريق اللاعبين معناها اللي يعطينا الاضافه في الشامبيونز ليج ماهيش الشامبيونات تاع تونس. داير الوقال اللي باش يطلبوا بن يحيى جوارات احنا مستعدين نلبي له طلبات لازم يلبيوا اذا كان معناها اون فيز الشامبيونز ليج لازمنا نزيدوا ندعموا الفريق سورتو الدفاع بس اهل مكه ادرى باش يلعبها هو المدرب مدافع ويعرف معناها نقائص الدفاع نتاعو. حتى حكيت انا وياه معناها عندها تو يمكن جمعتين انا وياه وتوفيق الهيشري معناها عنده معناها كيفاش يقولوها الكلمة نظرة معناها على الدفاع نتاعو معناها يحب يزيد يقوي فهمتني. واضح ونقولوا كلمتنا نتاع العادة ترجي يا دولة. ترجي يا دولة. بارك الله فيك بسام شرفتنا اليوم. شكرا ميرسي بوكو. هاك خويا الفيسبوك عندك بعد مرحبا كمل ابعث لي الميسيون مسجلة ان شاء الله. الباج تاع الراديو ان شاء الله. الباج تاع مسجلة ان شاء الله. بارك الله فيك بس شكرا احنا ما نعملوش على الناس باش تعمل ماتش من الاخرين. نحن ديجيري فوالا. وان شاء الله كيما هذا اول استضافه ياسين تشوف التراي اقصح له ربي يرحمنا. الحمد لله اول استضافه كيما هذا بسام جديد ان شاء الله بشويه كل مره نستضيف واحد من الجوارات ان شاء الله باش يقدم الاضافه يعطي البلوس ان شاء الله ويحكينا اكثر على الجمعيه وكل جوار والفتره اللي يلعب فيها. شكرا اللقاء.